السلام عليكم احبابي. كما كتشوفوا انا راه في المطار وجالسه غير تنتفرج، تنضيع الوقت بما نطلعوا الطيارة. حتى كنشوف واحد الفيديو، ما عرفتش واش ولا اليوتيوب ولا الفيديوهات كيطلعوا ليا بوحدهم، على هذاك بوخنيشه ولا ما نعرف سميتو، لا حول ولا قوة. تنشوفوا انا الفيديو اللي شفت دابا حسوني لدرجة انا ما بقاش قديت، خلاني حتى نكمل نخلي الغدا ولا هذا عاد ندير هذا الفيديو، لحقاش بزاف بزاف بزاف. اش هذا المستوى؟ واش انت كتسمي راسك راجل بصح نيت؟ كتسمي راسك اب؟ من عندي انا بعدا تنقولها لك، سير تحشم. انت ديك البرهوشه، ديك البرهوشه واش ما كتحشميش؟ كتقولي كطعني في الشرف تاع امك، كتقولي ليها حقا ما حقا كنتي كتجي حتى 2 الليل ما عرفناك فين كاينه، حقا حقا ما كنتيش تعطينا الفلوس. ها ويلي يا ويلي يا ويلي، واش هادشي عندنا في المغرب؟ انا راه والله ما كنت جايبه الدنيا اخبار، راكم ما لقات بنتي دخلت راه الفيديو ودخلت شفت هاد، لا حول ولا قوة الا بالله. عرفتي كلي تنترعد، كلي تنترعد. اش هاد المستوى، اش هاد المستوى عباد الله؟ واش هادشي عندنا في المغرب والناس متبعينهم وتيشجعوهم؟ عباد الله، واش هادشي بصح؟ راه غادي نحماق انايا هادشي. اش هادشي، اش هادشي؟ فين عايشين، فين عايشين حنا دابا؟ شحال في عمري انا ما نبقاش نهز العين في الوالدة ولا تكون غلطه فيا، ما نبقاش نهز العين في الوالد واخا يكون غلط فيا. وانت مسمي راسك راجل؟ واش هذيك هي الرجله؟ واش هذاك هو الاب؟ يعني دابا انا عاد دابا انا صراحة كلي كنترحد، صراحة كلي تنترحد من الناس جالسة كندير في هذا الفيديو، ولكن غادي نعاود نرجع في فيديو. دابا انا عاد نتبع القصة ديالكم وغنولي كل فيديوهاتي دايرهم عليكم، حتى نحارب انا هاد الحتاله ديال الناس. حاشا واش يمثلوا الاسرة المغربية، حاشا واش يمثلوا المغاربة، حاشا واش تمثل اب، حاشا واش تكون راجل، حاشا واش تكوني انت بنت. على هذيك حملات بك 9 شهور، واخا تكوني كاع ما تتحمليهاش، واخا تكون كدير الاغلاط، واخا تكون ما عرفتش دايرة فيك كتكويك، سمعتيني البرهوش حد، واخا تكون ما عرفتش كدير لك، ما غطعنيش في شرفها. حما لا حول ولا قوة الا بالله. ما تنبغيش انا نتسبان خايب، ماشي تربيتي. لا حول ولا قوة، ما كتعرفش اش غنقول. يعني واخا تكون شي تكون ولداتك ورماتك في الشارع وغادي تكبري وتقلبي عليها، وغادي تقلبي عليها وتبغي تشوفيها وتبوسيها. عرفتي شنو هي الام؟ راه واخا تكون خايبة عباد الله، لا انا ماشي تندافع على هذيك امكم، انا راه ما تنعرفهاش وما عمرني تبعتها وما عمرني تبعتكم نتوما اصلا. راه كخرج عصبتوني، خرجتوني من الروطه ديالي كلي كنترحد. الله ياخذ فيكم الحق، والله ياخذ فيكم الحق، ونعت الله عليكم، ونعت الله على التربية ديالكم بجوجات نتوما هذوك الخواتات. الله ياخذ فيكم الحق. انا خلي كل كنترحد، انا عندي بنتي انايا تشوف هاد الشيء، تشوف هاد الحتاله هادو يهضروا هكا بطريقة انهم يتعاندوا، والولاد كيكونوا في سن المراهقة. طفوا عليكم فهم من عندي من هنايا، طفوا عليكم. الله يرزقكم العذاب من عندي من هنايا، الله يرزقكم العذاب. قلت لكم العذاب دنيا واخره. الله ينعل بو الفلوس، الله ينعل بو الفلوس، ولكن الفلوس ماشي هي تدير هكاك. نتوما اللي خايبين، نتوما اللي تربيتكم ناقص، نتوما اللي ولاد الحرام من فحالكم. بصح ما لقيتوش اب اللي يربيكم، ما لقيتوش راجل اللي يربيكم. بصح انا نقولها لكم من هنا، امكم غالطه، لحقاش كانت اصلا قبلت بهذاك اللي كيتسمى راجل، ما كيتسماش الراجل هذاك اللي كتصرف عليه كيف كتقول. ها هي اخرت، هذه النتيجة، هذه النتيجة. هاني معاكم دابا انايا حطيت على هذا الموضوع، لانه فعلا فعلا تحديتوا الحدود، تحديتوا الحدود. واش انا وليتو تخرجوا ليا انايا جالسة ما بيا، تخرجوا ليا انايا فيديوهات، فيديو كفاس من فيديو. تحصموني وانا شاده الطريق الطيارة. الحمق هو هذا، نقولوا عليها. الناس تيشجعوكم متبعينكم وتيدافعوا عليكم بحالكم. تفوه على وسختوا المجتمع المغربي. انا صراحة ما فهمتش انا كيفاش الناس بصح ما ينوضوش يمسحوكم من بلاصتكم. مثلا لا حول ولا قوة. انا راسي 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 انا راسي غيطرطق عليا. انا ما مستوعباش انا هادشي، ما مستوعباش. المهم نخليكم دابا لانه صراحة مازال معصبه، ما بردتش، ولكن تنشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. يلا شكرا، سمحوا لي. كنتمنى ان بصح نضامنوا كلنا ونحيدوا هاد الوسخ، هاد الوساخه دخلت لينا البيوت ديالنا. احنا راه في التهديد، عائلاتنا في التهديد، ولادنا في التهديد. vraiment vraiment خصنا نديرو حل، تاحدوا.